في هاد ليكزارسيس غنحاولوا نتعرفوا على كيفاش نستعملوا لي تيست ولا لي كونديسيون. كيفاش نستعملوا لي كونديسيون يعني كيفاش نستعملوا ياش الموكلي if. دونك هنا غنمشي ندير اكزو 3 بغيت لونسيه، غنكوشي المين كليك على فينيش. دونك هنا فينيش. سوبوزون عندي هكا غنديكلاري شي اونتي، غنقول له اونتي انت ا كتساوي 9 فيرغول بي كتساوي 10. بغيت نكومباري هاد لي دو فاريابل ونافيشي شكون هو اللي كبير فيهم. دونك هنا خصني نكومباري، الا كانت ا صغر من بي غنافيشي بي، سينو غنافيشي ا. غنقول له if باش ندير تيست خصني ندير له if a inférieur à b. if a inférieur à b غنقول له سيسو افيشي شكون اصغر من بي، يعني شكون هو اللي كبير هو بي. غنقول له ماكس ايكال كونكاتيني افيك بي. دونك سينو يعني لا كونديسيون ما تحققش. الا تحققت هاد لا كونديسيون يعني ا كانت فريمون صغر من بي غي افيشي بي، غنقول لي ماكس هو بي. ولكن از بمعنى الا ما تحققش ديك لا كونديسيون، ما تحققش ديك لا كونديسيون شنو غي افيشي سيسو، غيقول لي ماكس ايكال ا، ماكس ايكال كونكاتيني افيك ا. دونك هذا كيتسمى تيست، يعني كنتيستي ا اي بي. دونك هنا هاد التيست هذا اللي درنا ممكن نديرو بطريقه واحده اخرى. غنقول له غنديكلاغي واحد الفاريابل واحد اخر انت نسميه ماكس هكا. دونك غنقول له if a inférieur à b، غنقول له ماكس reçoit لا فالور دو b، يعني ماكس تاخد b. يعني الا كانت b 10 يعني ماكس شنو نحطو فيها 10. از لما كانت صغير من b قلنا له ماكس ايكال اكوا ا. يعني درنا واحد الفاريابل ماكس كومبارينا ا و بي، اللي كبير فيهم هو اللي كان افيكتي هو الماكس. الا كانت ماشي صغير من بي شنو كتعني العكس ديالها، يعني سوبيريور او ايكال بي. شنو غادي ماكس ريسوا هنا عندي لو سيسو هكا. نقول له ماكس ايكال كونكاتيني افيك ماكس، يعني درنا هنا هي افيشاج وحده واشاك فوا كنافيشيو لا فالور ديال ماكس. غنديرو شي اكزيكسيون. نخلي في الاول ماكس كيساوي 10 فهادي، موراها افيشالي ديال هادي. دونك هنا سوبوزون انا بغيت، لان في الحاله ديال عندي ا و بي، سوبوزون نمشي هنايا ندير هادي 3 غي افيشي لي شنو غي افيشي الماكس كيساوي 9، حيت غيقارن وغيلقى ان الماكس هو 9. سوبوزون عندي ايغاليتي، عندي هنايا ايغاليتي يعني 9 اكزيكوتي. اوكي دونك عطاني ديما ماكس كيساوي 9. غنحاولو سوبوزون انا هاد البلوك هذا بغيت نكومونطيه، لان دابا ما محتاجوش باش نكومونطي شي بلوك باش ما يتيكزيكوتاش. كندير سلاش ايطوال وكنمشي لافان ديالو بلوك، يعني واحد المجموعه ديال لي انستركسيون غندير ايطوال سلاش. دونك دابا هذا راه تكومونطا، يعني لا اكزيكوتيت شنو غيوقع ما يتيكزيكوتاش، اكزيكوتا جوست هاد البلوك الاول. انا بغيتو في الحاله ديال ايغاليتي ما يقوليش ماكس. دابا هنايا في الحاله ديال ايغاليتي يقول لي ماكس كيساوي 9، وهي نورمالمون راه هي صحيحه. مي بغيتو في الحاله ديال ايغاليتي يقول لي ايغاليتي ويقول لي 9. دونك هنا if a inférieur à b ها شنو غيدير از. دابا هنا في هذه الحاله هذه ديال از يعني راه a supérieur ou égal à b. في هذه الحاله هذه راه a supérieur ou égal à b. دونك غنمشي ندير تيست واحد اخر، غنخلي هذا باش نكارديو هاد لا سوليسيون. هذا تيست عادي، تيست كلاسيك. كاين تيست اللي هو ان بريك، غنديرو على فاريابل واحد اخر غنقول له انت اكس كتساوي 12 فيرغول y كتساوي 19، غنديرها حتى هي 12 هاي. دونك غنقول له if
x inférieur à y شكون هو اللي كبير في هذه الحاله هذه هو y غنقول له سيسو max égale y max égale y else ديال x inférieur à y شنو هي يعني x supérieur ou égal à y دونك شنو خاصني نقول له غنقول له تيست واحد اخر باش نفيريفي واش راهم ايغاليتي الا ما كانش x صغر y تقد دابا تكون x supérieur ou égal à y غنقول له if x الا كانت x supérieur à y هذا كيتسمى تيست امبريك يعني تيست قلب تيست الا كانت x صغر من y اشنو يدير else قلت له واش x supérieur à y الا كانت x supérieur à y شكون هو اللي كبير هو x غنقول له سيسو max égal à plus x دابا الالز ديال هذه شنو هي x else شنو هي x ماشي صغر من y و x ماشي كبر من y شنو بقى الالز ديالهم هي x كتساوي y الا ما كانش x صغر من y وماشي x كبر من y شنو بقى سيسو ايغاليتي غنقول له ايغاليتي هذا كيتسمى تيست امبريكي غنقول له بلس كوا بلس نافيشي دابا شنو ما بغيت نافيشي سوا اكس سوا ايكغيك لان بجوجهم عندهم نفس لا فالور غنكزيكوتي دوك الحاله الثانيه قال لي ايغاليتي غنمشي ايغاليتي علاش لان اكس و ايكغيك متساويين عندي هنايا واحد و ايكغيك شنو غيافيشي لي دابا افيشي لي ماكس هو 12 دونك يعني لهاد الشيء هكا غيقول لي ماكس هو 33 اي ابخي دونك هذا باش ندير تيست ما بين شي حاجه واحده اخرى كنديرو if هنا غنديكلاري غنقول له int n كتساوي 8 انا بغيت نعرف واش n عدد زوجي بير ولا امبير شنو هو التيست اللي عندي غنقول له if الا كانت n موديلو باش كنعرفوه بير يعني الا تقسم على جوج باقي القسمه كيكون زيرو ولا كان امبير الا تقسم على جوج كيكون باقي القسمه واحد دونك السامبول ديال باقي القسمه هو بورسونتاج يعني كنقول له باقي القسمه ديال n على جوج الا كان كيساوي زيرو شنو كتعني هذه كتعني انه بير الا كان n موديلو 2 باقي القسمه ديال n على جوج كيساوي زيرو شنو كتعني ان n بير غنقول له سيسو nombre pair nombre pair غنقول له else سيسو nombre impair دونك في الحاله الا n باقي القسمه ديال n 8 الا قسمتها على جوج شحال كيبقى الباقي القسمه ديالها تيبقى زيرو يعني في هذه الحاله هذه غيقول لي nombre pair اكزيكوتي هو قال لي nombre pair نعطيه هنايا باغ اكزومبل سعود اكزيكوتي هو قال لي nombre impair دونك هنا كيقول لي nombre pair ولا impair et après supposons بغيت نقارن نكومباري ثلاثه ديال لي فاريابل a و b و c بغيت نعرف شكون هو اللي كبير بيناتهم دونك خصني نتيستي واش a supérieur à b عاوتاني نقول له واش a supérieur à c نقول نافيشي ان الماكس هو a دونك اي ابخي غنقول له عاوتاني الا كانت c supérieur à a et c supérieur à b نافيشي الماكس هو c يعني تيست كومبليك دونك الطريقه السهله باش انني ندير تيست عندي a و b و c بغيت نكومباريهم دونك c فضلنا c كتساوي هكا 12 و b كتساوي باغ اكزومبل 10
و ب كتساوي 10 و ا كتساوي 1. اسهل طريقه هي ملي يكون عندي كومباريزون ديال بزاف ديال لي فاريابل شنو ندير؟ نكومباري جوج بجوج، نكومباري هذا مع هذا والكبير فيهم نحطو فين؟ شي فاريابل واحد اخر نسميه ام باغ اكزومبل، يعني ام لا فالور ديالها غنقارن ا مع بي والكبير نحطو في ام. في هذه الحاله ام شحال تكون كتساوي 10. اي ابري شنو غنكومباري؟ غنكومباري سي اي ام، شحال الكبير فيهم نحطو باغ اكزومبل في ام 1، يعني ام 1 غتكون كتساوي في هذه الحاله شحال؟ غتكون كتساوي 12، لان ام 1 هي لا كومباريزون اونتر سي و ام. يعني ديما نكومباري جوج بجوج، نكومباري ا و بي واللي كبير نحطو في ام، عاوتاني نكومباري سي و ام 1 واللي كبير نحطو في ام 1. دونك التيست نجيو دابا للكود. شنو غندير؟ غنكومباري، غنقول له هنا ديجا دابا ديكلاريناها، اجي نشوفوها هنا. دونك هنا بامكاني ما يمكنليش نقول له انت عاوتاني علاش؟ لان ديجا ديكلاري. اللي بامكاني ممكن نخدم فاريابل نعطيه فالور واحده اخرى، ولكن بلا ما نديكلاري حد ديجا عنده بلاصتو في الميموار. دونك غنقول له كتساوي 1 بوان فيرغول، بي كتساوي 10 بوان فيرغول، سي سي مازال ما مديكلاري، دونك سي الواحد كاع نديرو انت سي فيرغول، ومحتاجين شكون كفاريابل؟ محتاجين ام و ام 1. غنقول له ام فيرغول ام بوان فيرغول. دونك هنا نديرو اف، داكور. غنقول له اف ا انفيريور ا بي. شكون هو اللي كبير في هذه الحاله هذه؟ اللي كبير بيناتهم هو بي. غنقول له ام ايكال ا بي else m égale a. Donc if a inférieur à b, m reçoit b, sinon m reçoit a. ياك. et après donc دابا قارنا a و b، اللي كبير فيهم فين حطيناه؟ حطيناه في m، يعني زدنا هاد المرحله هادي، زدنا هاد المرحله كومباريزون ما بين a و b. دونك دابا شنو بقى لي؟ خصني نقارن m مع c واللي كبير نحطو في m 1. دونك غنقول له if m inférieur à c، شكون هو دابا اللي كبير؟ الا كانت m صغير من c شكون هو اللي كبير؟ هو c. غنقول له m1 égale à c as m1 égale à m. غنمشي ندير موراها سيسو هكا نافيشي max égale à quoi plus à m1، لان m1 هو اللي فيه الكبير اونتر هاد لي 3. دونك اللهم نقارن جوج بجوج، ولا نقارن ا مع بي مع سي، عاوتاني ندوز نقارن بي مع سي مع ا. دونك غتكون كومبليكي. غنزول هادشي هذا باش يمكن لي نيكزيكوتي لونسي ليكزيكسيون. كاين شي ايرور شي بلاصه. سي ما عطيناش فالور، سي دابا خصنا لا فالور ديالو، بحال دابا نديرو 12 ولا شي حاجه. داكشي اللي عطانا هنا. جافا ما تخليكش تكومباري مع شي فالور اللي ما عطات مع فاريابل اللي ديجا ما عطاتيش فالور. خص ديك لا فالور فاريابل ديجا تكون عطاتيه شي فالور، حيت ما عندوش مع شي كومباري. دوك هو قال لي ماكس كيساوي 12، علاش؟ لان سي كتساوي 12. اجي نبدلو، غنديرو هنايا 15، يعني ا كتساوي 15 و بي 10 و سي 12. شحال هو خصو يعطيني؟ خصو يعطيني 15. دونك هادو هما لي تيست باستعمال لا كونديسيون اف. دونك كاين جوج، كاين لي تيست كلاسيك العاديين وكاين لي تيست امبريكي، هي ملي كتكون اف في قلبها اف في قلبها اف وحده اخرى. دونك هنا كتكون عندنا سميتها تيست امبريكي.